السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله تكونوا بخير ومرحبا بكم عندي في القناه. دابا ان شاء الله غندير لكم هاد الهبطه هادي، غتنساو لي هادشي كلشي اللي خدمت، يعني غتنساو، غنديرو بحال الا بدينا من جديد من الاول. هكا كنبداو من الاول، كنضربو جوج د المرات في الثوب وكنجيو بحال هكا كنديرو جوج ديال اللويات كيف كتشوفوا، نزيرو شوية، يعني غنديرو الضرس ديال واحد بحال هكا، غنضربو عاوتاني في الثوب. هنا كنديرو جوج لويات، ولكن هنايا فاش كنجيو نجمعوهم انا كندير ثلاثة ديال اللويات ونزيروها مزيان. هو درس ساهل وبسيط. ملي كيدار في القفطان ولا في الجلابه ولا في القميص هكا خفيف. وهانتوما ونجمعو بهاد الطريقة، يعني نديرو الحبكة بهاد الطريقة، يعني بحال اللي كنحاولوا نغطيو داك الضرس اللي درنا. نديرو 4 ديال المرات. دابا وصلنا لجوج، مرة الثانية، مرة الثالثة، ومرة الرابعة والخامسة غنديروه هنايا. غنديروها هنايا في هاد العوينة هادي الاخيرة وصافي. وكنضربو في الثوب كيف كتشوفوا هكا. ونفس الطريقة ساهل وبسيط. وغديروا حتى على الكمام والقب وسميتو العنق ديال القفطان. ان شاء الله تكون الخدمة واضحة باينة. انا درت الخيط على جوج، خدمة كتكون رقيقه بزاف. الا درتو على 3 حاجة يعني كتكون شوية الخدمة غليظة وكتسالي ودغيا، ولكن الخدمة ما كتجيش بحال فاش كتكون الخدمة على جوج، كتكون احسن. وهذا الخيط هذا اللي كيبان لكم هنايا هذاك طبعا حتى كنخدموه شوية وعاد كنحيدوه، يعني ما كيبقاش تما حتى كنخدموا عليه بزاف باش ما تحلش لينا الخدمة، عاد نحيدوه. انا ما غاديش نحيدو دابا حتى نخدم عليه شوية. ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتلقاوه مفيد ويفيدكم ان شاء الله. يعني بغيتو ديروا شي خدمة. وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم، بارك الله فيكم، شكرا على التفاعل ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله.